السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالى مع بعضنا النهاردة نعملوا الفطير بتاع الغلابة، فطير مشلتت الغلابة أو قروص الغلابة، إحنا هنسموها قروص. ده ابني يدعو له ربنا يشفيه ويعافيه يا رب، كان في عمليات وطلع، وأول ما طلع نفسه رحله القروص، رافض ياكل أي حاجة بس عايز قروص اللي هي الفطير المشلتت، إحنا هنقولوا عليه قروص، فركزوا معايا لأن هنقعد نقولوا قروص وقروص كتير. هو الفطير المشلتت. راح قال لي أنا عايز ناكل قروص، قلت له يا عيوني أنت تؤمر. بص يا اخوانا، اللي ما حطش لايك يحط لايك، واللي ما اشتركش في القناه يلا اشترك، احنا كل يوم ننزل حاجات جديده هنا. تمام. رحت جيت قلت له ايه انا هنعمل لك، جيت عشان ايه هم ونايمين قلت لفاجئهم، واحنا نحبون نفطروا بيه الصبح مع الشاي، يعني اكتر حاجه نحب ناكلوه مع الشاي الصبح. وجيت قلت هنصحى الصبح بدري بقى ونعمل لهم 2 3 كده عشان يصحوا ويتفاجئوا بيه ويفطروا، وعشان الراجل اللي تعبان ده معانا ايه ان نبسطوا يعني. جبت البولة هنا وحطيت فيها شوية ملح وبس، مية وملح بس، مش أي حاجة تانية. تمام. عايزة أقول لكم أنا أنعمل بطريقة اقتصادية موت، يعني أنا مش أن بصوا هنا الملح زاد مني رحت بعد ما ركيته يعني قللت المية، كبيت المية دي وحطيت مية تانية عشان نخفف الملوحة بتاعته يعني. أنعمل بطريقة اقتصادية موت، يعني موفر واقتصادي موت. هنقولكم على على سر الخلطة دلوقتي، وهنقولكم على الموضوع. المهم جيت هنا حطيت حباية الدقيق دينا حوالي 2 كيلو، ممكن يعني 2 كيلو أو أقل، سكة بسيطة يعني. واعجني عاد الفطير، أهم حاجة تعجني وتملكي زين، اعجني وملكي، يعني ما تبخليش عليه بوقته في العجن يعني. هنا بعد ما عجنته وخلصته، وبصوا العجينة طورية وأطمط شوية، وسبته إيه يرتاح على ما نشوف الهم التقيل اللي ورايا، لأني أنا أروح في مكان لازم يكون متهيئ يعني إني أنا نعمل فيه ده الحوش. اللي حاطة فيه الفرن الصغيرة دي اللي أنا هنشتغل بيها، أهيات اللي هناكاتي دي هي دي. فالمفروض اني انا ننظف المكان ده عشان ايه؟ عشان نبدا نشتغل فيه. جيت نظفت حته شويه، وبعدين بعد ما خلصت خبيز كملت تنظيفه، وجيت شغلت الفرن تسخن عشان ايه؟ عشان نبدأ عاد نعمل. المفروض اني انا انفرد على طبلية، ولكن الطبلية قاعدة فوق فلسه حنزلها واحنا الصبح بدري، فما قلت تصرف يا بت باللي معاكي. وكانت البالونات لسه طالعة، احنا دلوقتي الصبح لسه الشمس توها طالعة والبالونات طالعة، فانا سامعة صوت بالونة فوق عمالة ندور عليها، مش نضرها من الشجر يعني. فايه ادي جبت الصينية وجبت معونة، حطيت فيها شوية معلقتين 3 سمنة وشوية زيت، دول شوية قليلين يعني خلي بالك. وأنجي نسيحهم على النار. ليه أنسيحهم على النار؟ عشان ما نستهلكش، عشان ما ناخدش كمية كبيرة. لو انت مش مسيحة السمنة على النار تحسي نفسك السمنة هي وجابصة أتستهلك يعني. أنا هنا عندي طريقتين للفرد. أول طريقة دي أني أنا جبت وحطيت عجينة وفردتها على كده، وتاني طريقة أني أنا فردتها بالدقيق. الطريقتين صح والطريقتين حلوات والطريقتين عملوا والفطيرة طلعت زي العسل. بس أنا كملت بالطريقة دي عشان الطريقة دي أسهل عليا بالصينية، لأن العجينة كبيرة، أنا هنعملها فطيرة كبيرة شوي. تمام. فجيت هنا قعدت إيه عاد نفرد، والمشكلة إن أنا كانت الصينية صغيرة والبتاع اللي هنفرد بيها دي صغيرة، فما ما كنتش واخدة براحة يعني. أنا نفرد على طبلية كبيرة كده، ومعايا نشابة كبيرة، وأناخد براحة وناخد وقتي يعني. لكن هنا كانت البتاعة دي صغيرة، فبقيت نعمل إيه الفطيرة صغيرة عشان الموضوع ده بس. فجيت بعد ما تفرديه خالص خالص وترققيه خالص خالص كده، اترشي له بين كل طبقة والتانية معلقتين، اللي هي الميكس بين السمنة والزيت، عشان ما نستهلكش سمنة كتير، والزيت هيخليه مقرمش ويخليه ايه، ويخليه حلو يعني. تمام. فجيت هنا بدأت، بعد ما بدأت نفرد فيه ونرققه ونعمله دي بالدقيق. أنا نستسهل اللي بالدقيق، اللي فردتها بمعلقة الزيت كانت حلوة، كانت جميلة بصراحة. لكن أنا بصوا قال نعمل حركات وتكتها حسي كانت هتوقع كانت هتوقع مني كانت هتوقع مني، لكن عدت الحمد لله يعني، وفردتها. ادي بصوا العجينه يعني تحاولي ترهفيها خالص وترقيها خالص خالص، وبما ان العجينه مرتاحه ومخدومه فما خدتش مني مجهود في البتاع، ولا تقطعت يعني، ما تقطعتش خالص، كانت حلوه خالص معايا في الفرد يعني. بصوا اتفردت بشكل حلو خالص، لان اهم حاجه بعد ما تعجني خليها ترتاح، ريحيها عقبالنا لما نرتاح وزي العجينه يا رب باذن الله. ادي هنا قعدت بالمعلقه بصوا يا دوب كم رشه بسيطه كده، حوالي معلقتين 3 انا حطيتهم فيها، وبعدين تبدأي توزعيهم كده على العجينة وتطبقي، توزعي وتطبقي. يعني الفطيرة ككل ما خدتش مني 4 5 معالق، ودي سايحة خلي بالك، مش معالق عاملة، مش معالق اللي هي جامدة فهتاخد كمية، لا دي معالق سايحة يعني. يعني يمكن معلقة متسيحة
اللي هي وجامدة، فتعمل معاك الفطيرة يعني تعملها حلو خالص. فجيت هنا بعد ما تقعد تطبقي فيها، في ناس تقول عليه مطبق نسبة إلى الطبيق أنا قاعدة نطبقه فيه يعني إحنا وأنا عملوه. تمام. فجيت هنا بعد ما طبقت، امسك طبق من هنا وطبق من هنا، وبين كل طبقة والتانية ادهني ايدك كده دهنة بسيطة ومشي على العجينة. تمام. بعد ما تطبقيها خالص وتجي تلميها زي الكورة، تلميها خالص معك بعد ما تخلص التطبيق يعني. تمام. وتروحي تلميها، وبعدين تجيبي رشة دقيق صغيرة وتجي تفرديها تاني، تبدأي تفردي بيها على اساس ان هي، بصوا ادي هنا لما جيت لميتها، بعدين تروحي ادي تفرديها اللي هي فردة الفرن. خلاص دي الفطيرة كده جاهزة هتدخل الفرن. في ناس تحطها في صواني، ومن الصواني تدخلها الفرن. ده اللي هيتعمل ده اللي هيتفرد بالزيت، اللي هيتفرد بالزيت يتحط في صينية. ولكن اللي زي كده يعني حلو يتحط في الفرن على طول، مش هيحتاج ان انت تحطيه في صينية. انا حطيته على صاج الفرن عدو، يطلع احلى على فكرة، ويطلع اجمل بالنسبة لي، يطلع شكله جميل وشكله حلو. المهم انه هو عجبهم وفرحوا بيه، وكانت صبحية زي العسل، صحية وعلى صحية وعلى على الريحة هنيت الفطير، وعجبهم موت يعني. بصي لو ما عملتيش لايك اعملي لايك، ولو ما اشتركتيش في القناة اشتركي، والسلام عليكم.